على الشباب. كملي عندي شباب. الوطنية المستقلة للانتخابات، أعضاء المجلس الأعلى للشباب. نشكر الوالية اللي عرضتني، ونشكركم نتوما اللي جيتو حبيتو تقابلوني. ربي يخليكم ان شاء الله، ان شاء الله واقفين للبلاد هذه. ربي يقدركم ويحفظ بلادنا. تحية الجزائر. المجد والخلود لشهدائنا الابرار. عاشت الجزائر حرة عزيزة مزدهرة وآمنة. السيدة الوالي حورية مداحي. بارك الله فيك. كمال كمال كمال. من ورانا بعد حتى لقيناها طلبتي عليها. قال الناس، قال يا اخواني شكون هو نفحل فيك اللي يجيب لي بعض.